اليوم رح نحكي عن شو هي، عن ما هي الترجمة، شو قصصها، عن أنواع الترجمة، حركة الترجمة بالعالم العربي، هل هي بتعتبر فن أم تعتبر علم، وكمان شو المشاكل والتحديات اللي بتواجه الترجمة هلأ بأيامنا، وكمان شوية نصايح إنه كيف واحد يقدر يشتغل كمترجم مستقل وحر.